أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت. ما شاء الله. لو كانوا يعلمون إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء. وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. اتخذت بيتا. الله. اتخذت بيتا. الله أكبر. اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. الله ما شاء الله. أحسنت وزينت. ما شاء الله. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء. الله أكبر. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. الله حركت القلوب ما شاء الله. وتلك الأمثال نضربها
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. ما شاء الله ما شاء الله. عبد الفتاح التارودي ما شاء الله. إن في ذلك لآية. الله ما شاء الله. إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. الله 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 ما شاء الله. إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب. إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. الله ما شاء الله. إن الصلاة تنهى. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. الله. إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. الله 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 ما شاء الله. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله صدق الله. أحسن ما شاء الله.